قاعد هنا ليه اصلا؟ ايه؟ تاكل ايه؟ ايه؟ ليه؟ تاكل الزباله ليه؟ مش ليكوا بيت يعني ولا حاجه؟ ابوك ميت؟ مفيش حد بيديك فلوس ولا حد بيديك اي حاجه خالص؟ ولا في حد بيعطف عليك خالص؟ طب انت مش خايف تموت؟ لا كل تعرف منه. ايه؟ كل تعرف منه. اه انت سمعت عن حاجه اسمها الثوره؟ خالص؟ سمعتش عن حاجه اسمها الثوره خالص في مصر؟ ليه كده؟ ايه؟ يعني مفيش حد بيعطف عليك خالص ولا بيديك فلوس ولا اي حاجه خالص؟ ها؟ امال انت بتنام فين طيب؟ في الشارع؟ ليه اخوات؟ مالكش اب ولا ام ولا اي حاجه خالص؟ منطوق من شجره؟ ربنا احسن من كل يعني. ربنا احسن من كل.